شخص ماشي جنب ترعة وفجأة بيبص ناحية الترعة بالصدفة، لقي باين رجلين لجثة. فالشخص ده قرب من كتر ما هو مخضوض من اللي هو شافه عشان يتأكد. كل ما يقرب من الترعة تبان الرجلين له واضحة، هو ما كانش شايف غير رجلين الجثة وبس، وحواليها دم كتير. فضل يصرخ لحد ما الناس اللي حواليه كلهم اتلموا، ولما جم بلغوا الأمن لما جه نبه على كل الموجودين إن محدش يقرب من الجثة دي عشان يطلعوها. وبسرعة الأمن جاب ناس نزلهم وبدأوا يروحوا ناحية الجثة عشان يجيبوها. لما راحوا ملقيوش غير جوز رجلين لإنسان وحواليهم دم كتير جدا. كان باين على الرجلين اللي هم لقيوها إن هي لسه سليمة جدا، كأنها لسه مرمية من وقت قريب. ملقيوش بقية الجثة، لقيوا الرجلين بس، وكانوا ما فيهمش أي تعفن ولا أي إصابة من الأسماك إنه اتلم عليها وكل منها حاجة. الرجلين كانت سليمة وكأنها مرمية من وقت قصير. هحكي لكم القصة من بدايتها عشان نعرف مع بعض إيه اللي حصل. يوم من أيام سبتمبر سنة 24 كان فيه واحد ماشي جنب ترعة، شاف حاجة زي بني آدم مرمي في الترعة وحواليه دم. الشاب ده مصدقش نفسه وقرب من الترعة أكتر عشان يتأكد من اللي هو شايفه، لكن كل ما يقرب يتأكد إن اللي هو شايفه حقيقي. من كتر الرعب والخوف فضل يصرخ لحد ما الناس اتلموا عليه. في الحقيقة هو لما كان بيصرخ كان شايف رجلين الجثة، فده أكد له إن الجثة كاملة وموجودة. ولما الناس اتلمت بلغوا الأمن، فجه الأمن ونبه إن محدش يقرب من مكان الجثة عشان ينتشلوها وطلعوها من المية. الأمن نزل يجيب الجثة فعلا، لكن لقيها رجلين واحد مقتول بس، لقيوا رجلين الجثة بس. وبعد ما يخلص رجال المعمل الجنائي شغلهم يتم إرسال الساقين للطب الشرعي، وبمجرد ما تم فحصهم بيبدأ تقرير الطب الشرعي يقول شوية معلومات عن الساقين يخص شاب في العشرينات من عمره، وإنه تم قطعهم من جثة بعد الوفاة بحوالي ساعة. بس أهم معلومة في الموضوع كله إن القطع متساوي ومنتظم، وده معناه إنه تم استخدام آلة في القطع، وده بسبب الآثار اللي كانت واضحة على العظم والجلد في الساقين. إن القطع تم استخدام منشار كهربائي. في الوقت اللي الطب الشرعي بيطلع صفة تشريحية للساقين كان رجال الأمن بدأوا في التحريات وجمع معلومات، واكتشفوا إن مفيش أي شاهد من أهل البلد يأكد اللي شافه أي حاجة غريبة أو شاف شخص وهو بيرمي الساقين دول في الترعة. والأغرب كمان كان إن مفيش أي حالة تغيب حصلت في نفس المنطقة، لأن الأهالي قريبين من بعض وكلهم إما قرايب وإما يعرفوا بعض كويس، فكان سهل جدا لو في تغيب إن الكل يعرف وكانت الحقيقة هتبان. ولما فحصوها لقيوا إن الرجلين سليمة ولسه تعتبر مرمية من وقت قريب، ملحقتش المية تأثر فيها ولا السمك يجي ناحيتها. وبيتوقع رجال الأمن بعدها إن الشاب غريب عن المنطقة، وبيبدأ رجال الأمن في فحص كل بلاغات التغيب لحد ما توصلوا لمعلومة إن في بلاغ موجود في قسم شرطة المرج عن تغيب شاب عنده 20 سنة. تقريبا تاريخ البلاغ بتاع التغيب قريب جدا من تاريخ الوفاة اللي أثبتها الطب الشرعي. ويعرف رجال الأمن إن اللي عمل البلاغ هو عم الشاب اللي تغيب ومقيم في القاهرة، وإن عيلة الشاب ده كلها مقيمة في المنيا، فيتم استدعاء عم الشاب اللي عمل البلاغ. لحد اللحظة دي مفيش مجرد احتمال إن بلاغ التغيب خاص بالجثة اللي لقوها. وأول ما يوصل عم الشاب اللي عمل البلاغ يأكد إن الشاب ده اسمه مينا وعنده 20 سنة، إن جات له فرصة شغل حلوة جدا في القاهرة، بس أول ما وصل بعدها بكام ساعة اختفى. وبعد الاختفاء تحصل مفاجأة كبيرة. ساعتها رجال الأمن ما كانوش عارفين يبلغوا بالمعلومة اللي عندهم ازاي، هل يقولوا ان هم لقيوا ساقين بس ولا يقولوا ايه. في نفس الوقت مفيش اي ادلة تقول ان الساقين دول في الشاب المتغيب، وعشان كده الحل انهم يعملوا تحليل الدي ان ايه، وفي نفس الوقت يستدعوا والد الشاب من المنيا عشان يعمل له تحليل الدي ان ايه ويتأكدوا انها جثة الشاب فعلا. والد الشاب يوصل من المنيا ويتعمل التحليل، وأثناء التحليل بيتم توصل لمعلومة مهمة جدا، إن رجال الأمن وهم بيعملوا تمشيط في المنطقة اللي لقيوا فيها الساقين يلاقوا دراع بشرية موجودة في صندوق زبالة في نفس المنطقة. ساعتها
بيشكوا ان الزراع ده خاص بالرجلين اللي هم لقيوها. بيتم نقل الزراع للطب الشرعي عشان يفحصوا، ولما توصل المعلومة دي لعم الشاب ووالده يجروا بسرعة على المشرحة عشان يشوفوا الدراع، وأول ما يشوفوه بعينيهم يتعرفوا على الدراع على طول ويقولوا لرجال الأمن إن ده دراع مينا، وده بسبب الوشم المميز اللي كان موجود على دراعه. وبعد ما ينهار عمه ووالده من المنظر اللي شافوه رجال الأمن، تلاقي والده بيصرخ بصوت عالي إنه كان مستعد يدفع أضعاف المبلغ اللي اتطلب، بس ليه يقتلوه؟ نقول لكم مين هو مينا موسى. مينا موسى شاب عنده 20 سنة، عايش في المنيا وسط عيلته، عيلة محترمة جدا، ووالده عمل كل اللي يقدر عليه عشان يخلي ولاده فعلا من أحسن الناس اللي في القرية. مينا هو الابن الكبير وعنده 4 اخوات بنات، وحقيقي كان راجل بمعنى الكلمة، وعايز يعتمد على نفسه عشان يخفف الأعباء المالية عن والده، وده لأنه عارف إن والده متحمل أعباء مالية كتيرة، وتحديدا إن والده كان بيجهز بنات ال4 للجواز، وطبعا دي مصاريف كتيرة زي ما كلنا عارفين، وعارفين البنت بتتجهز ازاي. وعشان كده مينا كان بيحاول يعتمد على نفسه في المصاريف، وإنه يبني نفسه بنفسه، وعنده طموح كبير جدا ودايما بيطور من نفسه. وبعد ما اتخرج من دبلوم الكهرباء قرر إنه يدرس في معهد التمريض، ودراسته دي كانت لسببين: السبب الأول إن مينا فعلا كان بيحب يخدم ويساعد الناس، والسبب التاني إن مينا كان بيحب المجال الطبي. وبمجرد ما دخل معهد التمريض وتخرج منه كان مميز وشاطر جدا في شغله، لدرجة إنه بعدها اشتغل في واحدة من أهم المستشفيات في القرية عندهم، واشتغل في واحدة من أصعب التخصصات وهي حضانات الأطفال. وكان الدكاترة اللي ما بيشتغلوا معاه في القسم كانوا بيحبوه ويعتمدوا عليه جدا لأنه فعلا كان شاطر ومتميز. وبرغم عدد الساعات الطويلة اللي كان يقعدها في شغله ما كانش ناسي شغله في عمل الخير. عشان كده مينا كان بيشارك والسنتين كاملين في خدمة تطوعية، وهي عبارة عن خدمات بدون أي مقابل مادي، وكان برضو بيعملها بكل حب وكل نشاط. وحتى رئيس الخدمة التطوعية كان معجب بشخصيته جدا لأنه كان شاب صغير، رغم كده ملتزم ومتربي كويس، كان محبوب من كل الناس. ولأن شغله في التمريض في القرية اللي هو عايش فيها كان بيحقق له دخل مادي متوسط. الدخل المتوسط ده كان بيصعب على مينا إن هو يجيب حاجة لنفسه، عشان كده كان بيحاول يدور على شغل بدخل أعلى عشان يكمل دراسته. مينا عنده صحاب كتير جدا وكانوا كلهم بيحبوه وعلاقتهم بيه كويسة. كان فيه من ضمن أصحاب مينا واحد اسمه ميلاد، كان شغال معاه ممرض في نفس الحضانة بتاعة الأطفال. العلاقة بينهم كانت قوية، وده لأن مينا كان محبوب أصلا من الناس. وميلاد من كتر حبه في مينا عرض عليه فرصة شغل كويسة جدا في القاهرة، والشغل بمنتهى البساطة هو تمريض. هيسافر على القاهرة عشان يراعي راجل كبير في السن عنده مرض الزهايمر، وهياخد مقابل مادي كويس جدا، غير انه هيقيم معاه في نفس الشقة، وطبعا ده عرض شغل كويس. لما فكر مينا في الموضوع لقى ان الشغل ده هيبقى بالنسبة له كويس والدخل بتاعه كويس، وكمان هيسكن ببلاش مع الراجل اللي هو هيخدمه. لما مينا سأل ميلاد قاله انت وصلت للشغل ده ازاي، قاله ان هو لقي ناس عاملين اعلان ان هم عايزين واحد يشتغل معاهم، فلما قدم وملى استمارة بكل بياناته بعد كام يوم لقيهم باعتين له يقولوا ان هم موافقين على شغله معاهم. وفجأة ميلاد عشان يروح الشغل لقي ان هو لازم يسلم نفسه للجيش عشان يقضي الخدمة. ميلاد كان متضايق لان فرصة الشغل هتضيع منه، لكنه افتكر صاحبه وقال يقوله عليها. اما الامن راجع الاعلان ده دور عليه وراجعه لقي ان الاعلان موجود فعلا تقول ان هم كانوا عايزين واحد يشتغل معاهم فعلا، ومكتوب بطريقة كويسة جدا. وكان للاعلان شروط لقبول الوظيفة سواء هيوافقوا على الشخص او لا، وفي استمارة يملاها بكل بياناته الشخص المتقي. فواضح ان اللي كاتب الاعلان ده حد فاهم ومتخصص. ركزوا في الكلام اللي لسه قايله لكم وكملوا معايا القصة. مينا فرح بالعرض اللي قاله له ميلاد جدا، ورجع على البيت بسرعة وبلغ والده انه اخيرا لقي فرصة شغل كويسة. بس الغريبة ان والده ما كانش مطمن للسفر،
وقال له انه يرفضها، انه لو صبر شوية ان شاء الله ربنا هيرزقه بشغل كويس. لكن مينا رد عليه وقال له دي فرصة عمري ولازم استغلها. كان والده من كتر ما هو شايفه مبسوط بالفرصة دي مرضيش يجادل معاه كتير وسابه يروح، لكن طلب منه انه يأجل السفر يومين 3 لحد ما يحضر فرح اخته. وكان مينا فرحان جدا ان والده وافق اخيرا على الشغل ده وعلى انه هيسافر مصر. راح مينا قدم على اجازة او قدم اوراق عشان يسيب الشغل اللي في المستشفى اللي في بلده عشان يجهز نفسه ويسافر. اتصل مينا بالمكتب اللي مقدم على الوظيفة وقال لهم انه هيكون بدال ميلاد اللي هو مقدم معاهم وانه هو صاحبه وما يقلقوش. المكتب ياخد بيانات مينا بس المرة دي يوافقوا على الشغل على طول ويطلبوا منه انه ينزل القاهرة بسرعة عشان يستلم الشغل بتاعه. ومينا يبدأ يبلغ صحابه انه جات له فرصة شغل بيحلم بيها ويودعهم عشان يسافر القاهرة. بس الغريبة ان طريقة توديع مينا لاصحابه كانت غريبة جدا ومؤثرة، لدرجة ان في واحد صاحبه قال له ايه يا ابني هو انت رايح تموت، انت رايح شغل. ويحضر مينا فرح اخته ويستعد للسفر، لكن قبل ما يسافر بيفوجئ برئيس الجمعية التطوعية بيبلغه ويقوله ان هيكون فيه احتفال موجود يوم الجمعة وده قبل سفر مينا بيوم، والاحتفال ده معمول مخصوص عشان مينا. وفعلا يعملوا الحفلة ومينا يحضر بالرغم انه كان بيحضر نفسه عشان السفر. وكأن في اللحظة دي كان فعلا عايز يشوف كل الناس اللي بيحبهم. وبعد ما يسافر على مصر يطلع على شقة أخته المقيمة هناك ويطلب منها انه ينام شوية عشان تعب السفر، وانها تصحيه الساعة 8 الصبح لانه لازم يروح موقف عبود ومن على منطقة الزاوية الحمراء عشان يستلم الشغل هناك. وفعلا يصحى بدري وينزل من شقة أخته وعلى الساعة 11 الظهر يبعت رسالة ويطمنها انه وصل للشغل وكمان استلمه. وتعدي كام ساعة واخته تتصل بيه عشان تطمن عليه بس تتفاجئ ان التليفون على طول مقفول. لكن بالصدفة تليفون مينا في الوقت ده كان فيه مشكلة، فتوقعت ساعتها ان المشكلة دي حصلت تاني وان التليفون هيفتح كمان شوية وان مينا هيكلمها. المهم يعدي اليوم كله وتليفون مينا برضه مقفول، مش طبيعة مينا خالص. وتاني يوم اخته تكلم عمه ووالده وتقول لهم ان تليفون مينا مقفول على طول، وهم يحاولوا يتصلوا بيه كتير بس برضه التليفون مقفول. وقبل ما يخلص اليوم يلاقوا رسالة صوتية غريبة جدا من مينا بعتها لوالده مفادها ان مينا مخطوف، وبيقول لهم ما بتبلغوش البوليس ويطلب منهم مبلغ مالي معين ويتأكد عليهم ان هم ما يبلغوش عشان يرجع لهم كويس. وهم بعد الرسالة دي بأقل من ساعة بيلاقي والده جايله رسالة من رقم غريب، وبرضه يلاقي واحدة ست اسمها أم جرجس بتطمن والده على مينا وبتقوله إن مينا كويس وإنهم سافروا الفيوم، وبتطلب منهم إن محدش يبلغ الشرطة خالص وإنهم عايزين مبلغ 120,000 جنيه عشان يرجعوا يشوفوا مينا تاني. والد مينا ما كانش مستوعب المكالمة خالص، فيدي التليفون لأخوه اللي هو عم مينا عشان هو اللي يكمل المكالمة مع أم جرجس. فيطلب منها في الأول إنه يسمع صوت مينا عشان يطمن عليه، فتقوله إن مينا بعيد تماما عنها وإنها أول ما تبقى قريبة منه هتسمعه صوته. ويبدأ عمه وأبوه يحضروا المبلغ اللي طلب منهم، وهي تتصل في اليوم التاني عشان يتفقوا هيعملوا ايه ويوصل لهم المبلغ ازاي. فتتصل عليهم تاني يوم ويعرفوها ان المبلغ جاهز، فيسألوها هيتقابلوا ازاي، تقول لهم ان التواصل هيكون من خلال ميلاد ده هو صاحب مينا اللي جابله الشغل. وبعدها بتقفل الخط ويتقفل التليفون ويحاولوا يتكلموها اكتر من مرة لكن التليفون على طول مقفول. فيطلع عمه بسرعة على قسم الشرطة ومعاه المكالمة اللي كان بيسجلها لأم جرجس ويسمعها رجال الأمن ويعمل محضر التغيب. بس رجال الأمن لما بتسمع المكالمة بتكتشف حاجة غريبة جدا، إن الصوت ده صوت راجل مش صوت واحدة ست، وواضح جدا إنه راجل وبيقلد صوت واحدة ست. وطبعا يتم فحص رقم التليفون إنه رقم جديد وما استخدموش حد قبل كده،
وانه طول الوقت الرقم ده مقفول، فيتم استدعاء ميلاد عشان يعرفوا منه دخله ايه بالقصة دي. وميلاد يوصل عند رجال الامن ويتم فحص تليفونه بالكامل ومراجعة المكالمات والرسائل، وبعد تحقيق فترة طويلة يتأكد رجال الامن ان ميلاد ملوش اي علاقة باختفاء مينا، وانه فعلا كان كل اللي قصده انه يعمل خير له لانه صاحبه وبيحبه. تاني يوم يوصل بلاغ للامن من الزاوية الحمراء ان هم لقيوا ساقين بشرية في ترعة الاسماعيلية. بعدها بشوية يوصل بلاغ بوجود ذراع بشرية موجودة في صندوق زبالة. يتأكد رجال الامن بعد تعرف والده وعمه على الذراع بتاعه عشان الوشم الموجود عليها ان دي اجزاء جثة مينا. تبقى القضية قضية رأي عام وقضية كبيرة، ويبدأ رجال الأمن في الاهتمام والبحث عن تحريات توصلهم للحقيقة. ومن ضمن التحريات اللي عملوها إن هم بدأوا يفحصوا الكاميرات اللي في الزاوية الحمراء، ويتم فحص الكاميرات المراقبة كلها، ويلاقوا منظر غريب جدا. يلاقوا مينا واقف على مدخل شارع والكاميرات جايباه بوضوح، وبعدها شخص يظهر لكن ملامحه مش باينة وياخد مينا ويدخل شارع ما فيهوش اي كاميرات مراقبة. وكان الشخص ده متعمد انه يدخل من الشارع ده عشان ما فيهوش كاميرات تجيبه، وهو داخل اي بيت. اثناء تحريات الامن بيعرفوا معلومة ان فيه محل بيبيع ادوات كهربائية. صاحب المحل ده بلغ رجال الامن بمعلومة مهمة جدا. في ممرض ساكن في نفس المنطقة اسمه مصطفى، والممرض ده عايش في شقة راجل كبير في السن بيتعالج من مرض الزهايمر. بس المعلومة الأهم إن مصطفى وصل للمحل ده من حوالي 5 أيام، اشترى من عنده منشار كهربائي. والمعلومة دي كانت أهم معلومة في الموضوع كله ده، لأن الطب الشرعي أثبت إن القطع تم عن طريق منشار كهربائي. كان في استغراب كبير جدا إزاي شخص بيعالج راجل كبير في السن من الزهايمر يشتري منشار كهربائي. وبعد التحريات والفحص وإشارة المحمول الخاصة بتليفون مينا، يقدر رجال الأمن يحددوا المكان والبيت بالضبط، ويتم التواصل لشقة الراجل الكبير، ويتم كسر الباب عشان يتفاجئ رجال الأمن إن في حبل مرمي على الأرض وعليه آثار دم، وكمان يلاقوا ماسورة عليها آثار دم. وبعد ساعات قليلة يتم القبض على مصطفى اللي شغال ممرض وشريكه إبراهيم عشان يعترفوا لرجال الأمن بكل حاجة. وتحديدا لما رجال الأمن لقيوا معاهم المحفظة الخاصة بمينا والتليفون المحمول بتاعه. وكانت الشغلة اللي عرفها رجال الأمن أثناء التحقيق لمصطفى وإبراهيم إن هم يعملوا إعلانات وهمية على شبكات التواصل الاجتماعي هدفها النصب على الناس، بس حبوا يطوروا شغلهم إن هم يخطفوا حد ويطلبوا فدية. ولما عملوا إعلان التمريض المنزلي وقدم عليه ميلادي، وقالوا إن هم ممكن يطلبوا من أهله فدية. ولما ميلادي اعتذر ورشح مكانه مينا، فشافوا الصورة بتاعته وقالوا برضو إن هم يطلبوا من أهله فدية. وطبعا باين جدا إن المخدرات هي اللي عملت فيهم كل ده. بعد كده بيتواصلوا مع مينا، يطلبوا منه إن يجي ويقف في المكان ده. مصطفى ينزل ويطلب منه إنه هو ما يتحركش من مكانه عشان يروحوله، ويوصل لحد عنده ويقوله إنه هو اللي هياخده يوريه شقة الراجل اللي هيشتغل فيه. وفعلا مصطفى ينزل وياخد مينا ويتمشى معاه لحد البيت. وأول ما يطلعوا ويخش الشقة، مينا يتفاجئ إن مصطفى بيقفل الباب بالقفل ده، غير إن منظر الشقة أصلا كان مخيف. والراجل الكبير ملوش أي أثر. وقتها يظهر من أوضة جوه الشقة واحد تاني اللي هو إبراهيم، ومعاه ماسورة حديد ويضرب مينا على راسه. ساعتها في وقتها مينا يفقد الوعي تماما، ويربطه بالحبل وياخد المحفظة بتاعته ويسرقوا كل الفلوس اللي كانت معاه. وفي الوقت اللي مينا فاقد الوعي، مصطفى هو اللي فتح التليفون بتاعه وبعت رسالة لأخته والوالد يطمنهم وإنه وصل الشغل. وفوق مينا بعد شوية من الإغماء نتيجة الضربة اللي خدها على راسه، ويصرخ بصوت ويحاول يستنجد بأي حد عشان يلحقه. ساعتها مصطفى بيقلق إن الناس تكون سمعت صريخه، فيدخل يجيب ماسورة حديد أكبر شوية ويهدده إن لو عمل صوت تاني هيضربه بالحديدة دي ويموته في مكانه. ساعتها
بيجبر مينا انه يسجل رسالة صوتية عشان يبعتوها لوالده، وبعد ما يبعتوا الرسالة الصوتية اللي مينا بيطلب فيها انهم يسمعوا كلام الناس ويحضروا الفلوس، بيبدأ واحد فيهم يقلد صوت واحدة ست وهو اللي يكلم والده وبعدها يكلم عمه. بعد ما يخلصوا المكالمة ويقفلوا التليفون على طول، ساعتها مينا يقعد يصرخ بصوت عالي عشان حد يلحقه. هنا مصطفى يقرر انه يضربه على راسه للمرة التانية، ولان مصطفى شغال ممرض فكان عارف ان المرة التانية دي مينا ما يفوقش من الوعي. لما خبطه مينا مات، ولانه توتر جدا فطلب من ابراهيم انه ينزل ويجيب لهم اكل. وبعد ما ينزل ابراهيم بدقايق مصطفى يكلمه ويطلب انه يجيب معاه اكياس سودا. فلما يسأله ابراهيم ايه السبب يقول له بمنتهى الوضوح ان مينا مات وانهم لازم يتخلصوا من الجثة عشان يخلصوا خالص من الموضوع ده. وفي ساعتها مصطفى يكون نقل جثة مينا على الحمام ويستنى ابراهيم لما يطلع فعلا ويجيب معاه الاكياس السودا. فاجئ ابراهيم ان مصطفى بيطلع منشار كهربائي واللي يقوله ان هو اشتراه من كام يوم وكان هدفه بس ان هو يخوف بيه مينا. وبعد موت مينا ب3 ساعات يبدأوا يقطعوا فيه ويحطوه في اكياس سودا. وبعد ما الدنيا هديت يروحوا على ترعة الإسماعيلية يرموا الساقين، وبعدها يرموا الدراع في منطقة تانية وباقي أجزاء الجثة في مناطق مختلفة. وكانوا نازلين بأجزاء جثة مينا قدام الناس وماشيين عادي، وفعلا كانوا بيتصرفوا بمنتهى البرود، وكانوا متخيلين انهم لما رموا أجزاء الجثة انهم أخفوا الجريمة ومحدش هيشك فيهم. وبعد ما يخلص الأمن التحقيقات وتخلص تتحول قضية مينا لقضية رأي عام تنتشر في كل أو في معظم وسائل التواصل الاجتماعي ووسائل الإعلام. بعد اطلاع المحكمة على أوراق القضية بيتم تحويل أوراقهم للمفتي. طبعا بالنسبة لأهله دي جريمة بشعة حصلت لابنهم، ربنا يصبرهم ويكون في عونهم، محدش يشوف في أبنائه حاجة زي كده. شكرا ليكم، ياريت تقولوا لنا رأيكم في التعليقات، ونتمنى ان مفيش حاجة تحصل لولادنا، ربنا يحفظهم جميعا. وشكرا للجميع. لازم اعمل روح الحركة.